قائد سلاح الجو الشمالي أفريقي. الأخ الثاني في الشرق الأوسط، القوات الجوية المصرية. من منظور عدد وطراز طائراتها المقاتلة، من المحتمل أن يكون أسلوب سلاح الجو المصري بالنسبة لي بشكل أساسي لاستخدام نقطة وشرائها. يمكن استخدامها. لقد كانت مصر في حالة متعة لا نهاية لها في شراء الطائرات المقاتلة. في الوقت الحاضر جمعت مصر طائرات مقاتلة من الدول الخمس الدائمة F-16 الولايات المتحدة، طائرة سو-35 الروسية، ميج-29 المقاتلات الJF-7 الصينية، مقاتلة رافال الفرنسية ميراج 2000 وميراج 5، الإعصار البريطاني. من حيث القوة الشاملة، تعتبر القوة الجوية المصرية أقوى سلاح جوي في شمال إفريقيا، حيث يبلغ قوامها 50,000 فرد و30,000 فرد نشط و20,000 جندي احتياطي. وتتألف المعدات القتالية الرئيسية من أكثر من 400 طائرة مقاتلة وأكثر من 100 مروحية مسلحة النقطة، التي تهيمن عليها سلسلة مقاتلات F-16 الأمريكية بحوالي 218 طرازا من AL-D. وبقية القوة القتالية الرئيسية هي مقاتلة رافال الفرنسية وطائرة سو-35 الروسية. من بينها المقاتلة الأكثر تجهيزا من طراز F-16 هي مقاتلة الجيل الرابع للولايات المتحدة، وهي واحدة من أنجح المقاتلات في العالم، وهي أيضا أول مقاتلة في الولايات المتحدة قادرة على مناورة الحمولة ZAD-9G. هي واحدة من طائرات الإبادة الرئيسية لسلاح الجو الأمريكي. بالمقارنة مع المقاتلة F-15 يتم وضع المقاتلة F-16 كطائرة منخفضة المستوى بسعر وحدة يبلغ 20 مليون دولار، وهو نصف فقط من طراز F-15، ولكن منخفضة المستوى تشير بشكل أساسي إلى السعر والأداء الفردي نقطة من حيث الأداء العام. فإن F-16 ليست أسوأ بكثير من F-15 باستثناء أن المؤشرات الفردية مثل حمل القنبلة أقل من فاصلة F-15 لأنها تتمتع بميزة كونها في وقت متأخر، وهو أفضل من F-15 في المؤشرات الأخرى باعتبارها المقاتلة الأكثر مبيعاً في العالم. تتمتع F-16 بالعديد من المزايا، مثل أداء الطيران الممتاز، وإلكترونيات الطيران المتقدمة، والقدرة القتالية في جميع الأحوال الجوية، والقدرة على الهجوم الأرضي الجيد، وما إلى ذلك. من بينها القدرة على المناورة بارزة بشكل خاص. النقطة تبلغ أقصى سرعة طيران لطائرة F-16 حوالي M2، لكن السرعة الأفقية تزيد من الأداء قبل M1.5 جيدة جدا. على ارتفاع 6000 متر تحتاج فقط إلى الزيادة من 0.9 ماخ إلى 1.2 ماخ 19 ثانية، بينما يستغرق الأمر 48 ثانية للتسارع إلى 1.5 ماخ، ودفعها مرتفع وحمل الجناح منخفض، وبالتالي فإن السرعة الزاوية اللحظية تحو من كبيرة عند الطيران على ارتفاع منخفض للغاية وسرعة منخفضة. يمكن أن تصل السرعة الزاوية اللحظية تحوم إلى 25.5 درجة في الثانية، فاصلة بالمقارنة مع مقاتلات الجيل الرابع الأخرى. تتمتع F-16 بميزة كبيرة في القتال الجوي. بطبيعة الحال كمقاتلة لا يمكن تجاهل نظام الأسلحة، فالمقاتلة F-16 بها 9 أبراج خارجية. يتم اختيار الأسلحة المركبة وفقا للمهمة القتالية. تتمثل المهمة القتالية لطائرة F-16 بشكل أساسي في القيام بمهام التدريع الجوي الضحلة للعمق، والدعم الجوي القريب، والعمليات الهجومية المضادة للطيران. صاروخ جوجو الرئيسي هو صاروخ فاصلة سيد ويندر M-9، ويبلغ مداه الأقصى حوالي 7 كيلومترات، وقدرة هجومية محددة في جميع الاتجاهات. النتائج القتالية الفعلية أفضل، على الرغم من أن عدد النقاط الخارجية لم يتغير في F-16 المحسن. يمكن استخدام صواريخ جو متوسطة المدى M-120 الأكثر تقدماً. والأسلحة الأرضية هي قنابل تقليدية، والقنابل الفرعية والتوجيه بالليزر. القنبلة لك لتختار. جدير بالذكر أنه قبل شراء مصر لطائرات سو-35 المقاتلة فاصلة القوات الجوية في شمال إفريقيا، لطالما كانت مصر والجزائر والمغرب منافسين، ولكن عندما اشترت مصر طائرات سو-35 المقاتلة أصبحت هيمنتها، وازدهر المغرب بسلسلة طائرات F-16 الأمريكية الصنع، والجزائر بطائرات سوخوي روسية الصنع كالقوة الرئيسية، في حين أن مصر تشكل مزيجاً جوياً مع مقاتلات رافال الفرنسية وميج-29 روسية الصنع، بالإضافة إلى سلسلة مقاتلات F-16 باعتبارها القوة الرئيسية في الجو.
هذه الدول الثلاث لم تتوقف أبدا عن تحديث ترساناتها الجوية، وذهبت إلى أبعد وأبعد في طريق شراء طائرات مقاتلة. على سبيل المثال، واصل المغرب شراء 24 طائرة مقاتلة من طراز F-16 بلوك 70 من الولايات المتحدة، والجزائر واصلت توسيع أسطول سوخوي، وكلاهما موسع على الطراز المقاتل الأصلي، بينما نهب مصر هو أريد كل شيء، وطالما أنها مقاتلة متقدمة فلن تتركه يرحل. في عام فاصلة 2021 ستقدم مصر مرة أخرى 30 طائرة مقاتلة من طراز رافال من فرنسا، وتشتري حوالي 26 طائرة مقاتلة روسية إضافية من طراز سو-35، وتسمى مصر مباشرة قائد القوة الجوية في شمال إفريقيا. والسؤال هو: ما مدى قوة مقاتلات سو-35 طائرة مقاتلة؟ دع مصر تصعد إلى السماء في خطوة واحدة. المقاتلة سو-35 هي مقاتلة متعددة الأغراض تم تطويرها من قبل مكتب تصميم سيكاوي الروسي على أساس قلد ش-27، وهي نموذج محسن لمقاتلة الجيل الرابع في العالم، لكنها ليست الجيل الخامس ولا يمكن أن يطلق عليها إلا 4.5 أجيال من الطائرات المقاتلة، بالإضافة إلى تصميم ثلاثي الأجنحة للطائرة المقاتلة سو-35، والذي يوفر أداء ديناميكيا هوائيا ممتازا. لا يزال التركيز الحقيقي على معدات الفضاء الجوي في الأتمتة والحوسبة والأنسنة وما إلى ذلك، ونفس الفترة من الجيل الغربي الجديد من مفهوم تصميم الفضاء الجوي للمقاتلات، وحتى في هيكل الطائرة والشكل والمحرك والجوانب الأخرى التي تلحق بالكامل تقريبا بأوروبا والولايات المتحدة أو حتى تتجاوزهما، أو أوجه القصور فيها أو مشاكل روسيا القديمة من حيث إلكترونيات الطيران، بالإضافة إلى اكتشاف المسافة ومسافة الاعتراض ومكافحة التداخل فاصلة في الأداء المحلي. لا يزال من الصعب مقارنتها مع طائرات الولايات المتحدة في نفس الفترة، وربما بين مستوى 3.5 أجيال إلى 4 أجيال في الولايات المتحدة. بالطبع، أكبر ميزة للسو-35 هي محركها ال-41 الذي يتمتع بقوة دفع قصوى تبلغ 180 كيلو نيوتن، ونسبة دفع إلى وزن تبلغ 1.11 وفوهة متجهة، والتي تضمن سو-35 القدرة على المناورة من الدرجة الأولى. يختلف محرك الدفع المتجه الروسي عن المحرك الأمريكي ش-22. يتبنى محرك الدفع العالي الأمريكي F-119 تصميم فوهة ثنائية، في حين أن فوهة المتجه ال-41 الروسية لديها قدرة شاملة الاتجاهات بزاوية 360 درجة، وتتمتع صنبور المتجه للمحركين بقدرة ديناميكية تفاضلية، وهي أعلى بكثير من المقاتلات الأخرى من حيث القدرة على المناورة. بالإضافة إلى ذلك، تم تغيير فترة الخدمة القصيرة للمحرك والفاصل الزمني القصير للإصلاح من قبل. كان العمر الإجمالي للمحرك قريبا من المستوى الأمريكي، بما في ذلك العمر الإجمالي للطائرة المقاتلة سو-35، إلا أن الولايات المتحدة يمكن أن تزيد من عمر الطائرات المقاتلة بنسبة 50% من خلال إطالة أمد الحياة. سو-35 لا يمكن أن تصل إلى هذا المستوى. النمط الثابت للأسلحة والمعدات الروسية هو أن القوة النارية شرسة نسبيا، وأن سو-35 ليست استثناء. مقارنة بسو-27 فإن سو-35 لديها نقطة صلبة خارجية على كل جناح، وهناك إجمالي 12 نقطة صلبة خارجية، والتي يمكن استخدامها عند استخدام أبراج متعددة الأغراض. هناك 14 نقطة خارجية، وتستطيع سو-35 نظريا إطلاق جميع الأسلحة الموجهة الروسية بدقة، مثل الصواريخ KH-29 المضاد للسفن وصواريخ كروز KH-59 وما إلى ذلك، وتشمل سلسلة R-27 وسلسلة R-73 وما إلى ذلك. بعد التعرف على فاصلة سو-35 دعونا نلقي نظرة على طائرات رافال المقاتلة التي تشتريها مصر بشكل متكرر. مقاتلة رافال هي واحدة من 3 أبطال في أوروبا. يمكنك أن ترى من الاسم أن رافال ليست بسيطة، إنها متعددة الأغراض من الجيل الرابع شبه مقاتلة طورتها فرنسا. إنها الأكثر شمولية. إن قدرات القتال الجوي والهجوم البري والبحري قوية جدا، ويمكن للهجوم القتال في الهواء، والدفاع يمكن أن يرافق حاملة الطائرات، وحتى إلقاء القنابل النووية. الطائرات المقاتلة الوحيدة في العالم التي تنتمي إلى هذا النوع من العالمية الشاملة هي أمريكان هورنت وF-35، اللتان تتمتعان بسرعة طيران قصوى تصل إلى 1.8 مخ ومدى يصل إلى 3700 كيلومتر. وقيمة قوة رافال جيدة أيضا، فهناك 14 نقطة صلبة خارجية، 5 منها تستخدم لإضافة خزانات وقود إضافية وأسلحة أخرى. تبلغ السعة الخارجية الإجمالية أكثر من 9 أطنان،
وصواريخها جو الرئيسية هي صواريخ سلسلة ميكا. الميزة الرئيسية للصاروخ هي أنه يجمع بين المهام المزدوجة للاعتراض متوسط المدى والقتال القريب المدى، مما يوسع نطاق الاستخدام التكتيكي للصاروخ في القتال القريب المدى. يمكن استخدام نوع الرادار النشط لقفل الهدف قبل الإطلاق، أو يتم استخدام نوع التصوير بالأشعة تحت الحمراء لقفل الهدف قبل الإطلاق أو بعده، ويمكن تجاهله تماماً بعد الإطلاق. في اعتراض المدى المتوسط، لا يوجد سوى نموذج الرادار النشط الذي يتعاون مع رادار التتبع والمسح الجوي، ويمكنه مهاجمة من 6 إلى 8 أهداف في وقت واحد. لكن مع ذلك، فيما يتعلق بالقوات الجوية في الشرق الأوسط، فإن القوة هي إسرائيل. منذ الستينيات لطالما كانت إسرائيل، وهي دولة صغيرة، أقوى قوة جوية في الشرق الأوسط بالمقارنة مع مصر. لا تمتلك إسرائيل عدداً كبيراً من الطائرات المقاتلة المتقدمة من طراز F-15 و F-16 فحسب، بل إنها مجهزة أيضاً بطائرات مقاتلة التخفي جديدة من طراز F-35 أمريكية الصنع. من حيث عدد الطائرات المقاتلة، تتفوق مصر على إسرائيل، ولكن من حيث الجودة فهي متخلفة كثيراً. ففي النهاية، لن تنضم مصر إلى نادي مقاتلات الجيل الخامس، وإسرائيل بدعم من الولايات المتحدة قامت بذلك. أداء الطائرات والقدرات الاستخباراتية وقدرات الدعم اللوجستي. في الوقت الحالي، مصر غير قابلة للتحقيق، ومن الجدير بالذكر أنه مقارنة بالطائرة المقاتلة الأمريكية F-35 فإن المقاتلة Su-35 هي في الواقع متفوقة في العديد من المؤشرات. فلماذا لا تزال لا تستطيع التنافس مع مقاتلة F-35؟ على سبيل المثال، القوة النارية. على الرغم من أن قدرة حمل سلاح 8 Su-35 طناً أصغر قليلاً من 9 فahrenheit إلى 35 طناً فاصلة، في الواقع يمكن للطائرة F-35 حمل 4 صواريخ فقط دون استخدام أبراج خارجية، في حين أن تمتلك Su-35 ما مجموعه 4 صواريخ. لا يوجد سوى 12 نقطة تثبيت لجسم الطائرة، أي أكثر بكثير من الطائرة المقاتلة فاصلة F-35. ثانياً، يمكن أن يصل مدى Su-35 إلى 4000 كيلومتر، بينما يبلغ نطاق F-35 فقط 200 كيلومترات، وهو ضعف الفرق. ولا تزال Su-35 تتمتع بقدرة فائقة على المناورة لا تملكها Su-35. تم تجهيز Su-35 بمحرك مزود بفوهة متجهية، والتي يمكنها تغيير الاتجاهات حسب الرغبة في هواء المدى والأسلحة المثبتة والمرونة تجاوز Su-35، مما يعني أن Su-35 لديها ميزة مطلقة في القتال الجوي. لسوء الحظ، فإن ميزة القتال الجوي لا تشكل تهديداً للطائرة F-35. في المعركة الفعلية Su-35 مع Su-35 لم يتم الفوز بالنصر بسبب المدى الكبير وتسلق الأسلحة، لأن Su-35 ربما تم إسقاطها قبل اكتشاف النقطة F-35 بعد كل شيء. الاختلاف الأكبر بين الجيل الرابع والجيل الخامس ليس كذلك. لا يتعلق الأمر بعدد الأسلحة التي يتم تركيبها، ولكن ما إذا كان لديها القدرة على التخفي. تبلغ مساحة انعكاس الرادار للطائرة من 0.005 فahrenheit إلى 35 متر مربع فقط. مساحة انعكاس الرادار أصغر من الطائر الطبيعي. من ناحية أخرى، تبلغ منطقة انعكاس الرادار في Su-35 إلى 15 مترا مربعا، وسمحت منطقة انعكاس الرادار الضخمة لF-35 بالتقاط الهدف بسهولة، في حين أن مقاتلة Su-35 لم تتمكن من العثور على F-35 إلا على بعد 58 كيلومترا على الأكثر. طالما حافظت F-35 على هذه المسافة، حتى لو كانت Su-35 تحمل المزيد من صواريخ جوجو، فلن يساعد ذلك. لذا فإن طائرة الجيل الرابع التقليدية تلتقي بطائرات الجيل الخامس النهاية محكوم عليها بالفشل بشكل أساسي. من نتائج المعركة الجوية المحاكية، سواء كانت مقاتلة تايفون في أوروبا أو مقاتلة رافال في فرنسا، أمام مقاتلة F-35 يتم إساءة استخدامها تماماً، والنتيجة هي أن الجانب الآخر قد هزم دون العثور على الجانب الآخر. في وضع القتال الجوي المستقبلي، أسهل طريقة للفوز هي رؤية الخصم أولاً. هذا كل شيء لفيديو اليوم. هل تعتقدون يا رفاق أن القوات الجوية المصرية يمكن أن تحتل المرتبة الأولى في العالم؟ مرحباً بك في ترك تعليق أسفل الفيديو. نراكم في العدد القادم.